السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. البنات، اليوم جيتكم بوصفة إن شاء الله لتطويل الشعر للأخوات اللي طلبوا مني، خاصة اللي عندهم بنيتات صغار وما يحبش شعرهم يطوال. نبداو على بركة الله. البنات نحتاجو إن شاء الله الملعقة كبيرة مايزينا، نصف ملعقة من القرنفل المطحون اللي هو الطيب، نصف ملعقة العسل لازم يكون حر، وزيت الزيتون. دوك تشوفوا شحال ندير. لازم زيت زيتون الحرة أيضا البنات، ماذا بكم ليكسترا فيرج كيما يقولوا، اللي يكون معصور على بارد، ماشي اللي معصور كبوا عليه الماء سخون. أنا يعني بنت في اللحين ونعرف الزيت كيفاش يكون. من الأفضل يكون الزيت البارد. وهاكم إن شاء الله كي واحد تشريو من عنده والله تقولوا له يوري لكم. راح نضيف قبل المقادير هذيك الناشفة، المايزينا مع الطيب اللي هو القرنفل قلت لكم مطحون. غادي ندير هنا معاه 2 ملاعق كبار نتاع زيت الزيتون الحرة، زيت الزيتون البارد. البنات راني ناكد لكم البارد هو المليح، اذا ما عندكش معليش ديري بهذا حتان. ثاني زيت الخروع نكون نعرفوا باللي الفوايد تاعو مليح للشعر. راح ايضا ندير 2 ملاعق كبار، وان شاء الله تبعوا معايا لاخر الفيديو نوري لكم كيفاش ديروا. هالبنات دوك نعود نخدم ونزيد نعاود لكم المقادير باش ما تنساوش. راح ندير ثاني ملعقه، لازم تكون ملعقه نظيفها، ما نكونش اللي خلطت بها المقادير الاخرين، لانه العسل نستعملوه الاغراض بزاف طبيه ناكلوه يعني في وقت السعله والله راكم تعرفوا. قلت لكم البنات درت ملعقه كبيره تاع نشا، نصف ملعقه كبيره نتاع قرنفل، 2 ملاعق كبار زيت زيتون الحره، وزيت 2 ملاعق كبار نتاع زيت الخروع، ونصف ملعقه عسل حر. هذا هو الخليط اللي نتحصلوا عليه، يكون متجانس، ريحته طيبه يعني ريحته هايله، ما زينه وفعال باذن الله. انا كنت ندير هذه الوصفه كي كان العبد على ديدانه، ودرك خلاص كيما تقول ما تركتوا شعركم ليديكم خليتوه ضاع، صح؟ البنات من ننصحكم هذه لابغوص تشوفوا كيفاش نديروا، نوريها لكم تاع بنتي. هذو هما المشاطين المليح للشعر، هذوك الطوال يعني اللي رانا نستعملوا فيهم كاملين. راح يهلكوا الشعره ويقطشوها ويخليو فيها كيما نقولوا ذوك العقد اللي نو هذوك يجيو فيها. من الافضل تكون بروسه هكذا كيما نقولوا شعرها مفرقع، باش كي تخش في شعرك ولا شعر بنتك ما تقطشهاش، لانه على قد ما تقطشي الشعر رايح ينسل اكثر. من الافضل كي تسرحيه ديري له كيما نقولوا بهذا المشطه. هنا البنات الطريقه تاع هذا الماسك، لازم نديرو الجذور والاطراف، ما لازم كيما نقولوا الخلطه هذه ديريها على كامل الاطراف، يعني خاصه اذا عاد طفله صغيره ماش راح تحتاج كيما نقولوا الكميه كبيره. اذا عادت عازبه ولا كبيره ولا العاج تاعنا كيما نقولوا تحتاج كميه على حساب شعرها، اذا قصير ولا طويل ولا كيما راكم تشوفوا. قلت لكم ندير حتى للاطراف، وهذا اللي تقعد بها ساعه. من الافضل تدار على شعر يكون متسخ، باش تكون فعالة يعني، واللي برودوي يعني هام كل طبيعيين مش غادي يضروا لها فروة الراس نتاعها. هكذا قلت لكم البنات نخليوه لمدة ساعة، وبعد غسلي لها شعرها. من الافضل شامبوان سون بارابين، دائما نعاود ونقول اقراي الشامبو قبل ما تشريه. وهذه وصفة اليوم البنات ان شاء الله، ومن بعد طبيعة الحال راح تغسل شعرها ونشفوا لها. وهذه هي الوصفة، ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها في امان الله. وصفة اخرى ان شاء الله.